زامي كلشي بخير. احنا الخوت نديرو ارسال بحال الكوبل نوصلو للمولانا ان شاء الله. هاي كاين كوبل هنا هوغو راكي كتبان، كاين جوج تيكساس هنايا. انا نقلب لكم كاميرا وتشوفوا معايا. هاد الجويجه الخوت راهي اليمين اليد كالصفر النتوى وبالين خضرا والذكر هو خضر نورمال. اسد لهم هنا غنمشيو باش بيضا ماشي خافو. كاين جوج هنا تكساس. هاي الخوت تبان لكم نمشيو جالسه. هاي ناضت الكيرا هو يخرج الاول. ها نمشيو احنا ان شاء الله او معنا تنديو ان شاء الله الكار نوصلوا ليه توصل عنده ان شاء الله. شويه يدير لنا شي فيديو ونلوحوا لكم في القناه وبيس عليكم الخوت. ما تنساوش ديروا شي ابوني وشي كومونتير زوين. اما كاع الادويه لا تخصك هاي صيفطتها لك فيرشيفيت اخويا. هاي صيفطتها لك اخويا. صيفطت فيتامين، صيفطت كالسيوم اخويا. تا هو الشيء ديال امازون معروف ديال كثره البيض. صيفط لك كلشي كاع داكشي اللي وريته لك راه صيفط لك اخويا. وبغاو التوفيق الله يسهل لك اخويا فولاتك. هاي ان شاء الله غتوصلك. الفريخات ديالك ها الولاعه. او شي عاد مولانا ان شاء الله خويا. السلام عليكم يا خويا ايمن. خويا ايمن هيا الكوبله كوماسات تقص راك قصات شتا قصات على الفريخ شتو هذا كوبله. الكوبله هذه راني كوبليتها. هيا هاد الكوبل راني درتو مع بعضياتهم. هذا راني عزلتو هنايا كنشوفو شنو غادي ندير معاه. هذا خويا ايمن هاد الكوبله هادي اللي ديال الاول كاع حاطه بيضه. هاد الكوبله هاد النتوى هذا الذكر. ونشكرك اخويا ايمن، نشكرك بزاف اخويا ايمن. الحمد لله وصلوا في الصحة ديالهم ملاح وكلشي مليح الحمد لله. الكير ما يبغيش لي يرقب عليهم. ها هذا الدكير تكساس. الدكير زوين تنتوى زوين. شت الفرخ والفريخ راه ناشط. نطلبو ربي يسخر فيهم ان شاء الله بحول الله. خويا ايمن الدواوات ها هما من هذا الدواء. كاين هذا كاين الفيرتيفيت كاين هذا كاين هذا